مستاهلة نوصل لهون، بس يلا هلأ صارت عفاف هي المتهمة وجوزها البريء، يعني ممكن بأي لحظة يعرف ويزتها برا. بس كيف بده يعرف؟ لازم حدا يقله. وبس حدا يقله ساعتها بخلص من عفاف وجابر سوا. لك يا حبيبي عم اقول لك الامور كلها تمام تمام وما في شيء. بدك دغري؟ والله انا كنت خايف وحده منهم تحكي. مستحيل، انا حاسبها مزبوط ومثل ماني حاسب.